سيليدي عاد السيد جانا من المغرب ويسمع شعرنا وكذا واحد اوه ملوي انت توا في هاوك الميكرو اخويا توا انت في احدى القصور الملكيه توا باش نحسك انت يا مراكش يا الورده اي اخويا المتمرده اي تمردي مره لو كنت صادقه ان التمرد مجنون كاشواقي الله يا غزير الحسن يا طلق المحيا يا عنيف الوصل لا لو تقسو علي سأعيش الوصل في عنف وليل وأعيش الدهر يا غزير الحسن يا طلق المحيا يا عنيف الوصل لو تقسو علي سأعيش الوصل في عنف وليل وأعيش الدهر والدنيا لدي يا غياث الغيث يا غيث الدوالي يا يقين الشك في كأس الحمية يا رقيق الظل يا أشهى كتاب كنت فيه الوحي أو حرف النبي الله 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 يا كثير الحسن يا حسن يا سر احترافي قبلة كالنار في ثغر الثريا كن قريبا أو بعيدا لا أبالي فأنا كالوقت لا أخلو إلي وأنا كالبحر كم أفشي جنوني ليظل السر في جهري خفية يا شفاه الجمر كم أحرقت برقي وملأت الكأس رقراقا شهية أين مني حين أيقنت احتمالا أن يكون العشق غدارا وفيا أين ذاك الوعد والوعد شفيع لزوال الشك كي نبقى سوية أين أنت الآن يا أشهى شقي يا نقي البوس لا تطلق يدي الله.